وريون وزكوان وبئر معونة. وحديث عن قالت وعاصم بن ثابت وخبيب واصحابه رضي الله عنهم قال ابن إسحاق قال حدثنا عاصم بن عمر أنها بعد أحد وبه Dia kali dulu jawara orang lagi, awak selalu ke Malaysia dewa, susah berkata, Malaysia dewa. Wari'an, wazakwan, wabiri ma'una, tak Imam Bukhari, wawaqi'at yawdihkan. Lama bila kuya, yawqad wa turajiri, yawqad wa nabiri ma'una di. So waqi'at yawdihkan, waqad wa turajiri, atau qad wa nabiri ma'una. Dua juda. Awalnya sebab dari dia Zainun di, Abu Zaid ada akal, Abu Zaid ada akal. Zainun di raja, atau biri ma'una Zainun di. Yang kita berpengalaman kali jauh, kita antara sahabat dengan cewek, kita buat biri ma'una. Buat barang real atau zakwan, tak jazar lagi. दा ये मामूला सर लगी रे और दक्वांटा सर लगी ये लगा मेरी मामूला सर तो खता लगे दारे और दक्वांटा लगी सर लगी बाबू दारे जी तेरे कवा बाबू गज़वत रि'ल व दक्वाना व मेरी मामूला दाया होते जितने ज़ेरे अबीरी मामूला नो बाबू मेरी मामूला बाबू गज़वत मेरी मामूला ज़ेरे निस्बत लगा बेबाल او دا چې کوم قوم صحابه سره ظلم کړو او یا صحابه شهیدان کړو دا قوم نوم رعل او ذکوان نو هغه قوم ته چې نسبت کې نو غزوه رعل او ذکوان به بیا درته وایم غزوه دا رعل او ذکوان چا سره متعلق دی وایا میری معونه سره میری معونه د دینو نو دې ته نسبت کولی شي غزوه میری معونه او رعل او ذکوان ته کولی شي هغه قوم دی او رجيع عند ذهن وحديث عدل وقرار دا رجيع سر لگی كم ظالمان کی ظلم کرو او لس صحابه شهیدان کرو اغا عدل وقرار نو حديث واقعي او واقعات عدل وقرار لس تسالي مدني ومقام رجيع کی شهیدان میری معمولة کی او یو وعاصم بن ثابت وخبيب واصحابه دا رجيع سر لگی عدل او قاري سر لگيږي عاصم بن ثابت وخبيب الأمري وقال ابن إسحاق حدثنا عاصم بن عمر عاصم بن عمر بأنها بعد وقود انتهى وقود بس شويدا اور راجح دا چې دا مسلور نه هجره کې شويدا وقود بس اصل کې مولانا صاحب دا ډول وری یو لیکلي دي دا جدا واقعي دي بيوش بدديد شهادت محمد رسول الله مبارک درو او یا کسانی لګري جاتا او یا کسانی لګریو دا عدل او دا رعل او ذکوان دا نو میری معمونه کې ظالمان شهیدان او لس کسانی لګریو رجیع کا عدل او قاری کا عاصم مدرات ملګری هغه شهیدان نو پيوش په سفر مهاجره سفر کې پيوش رسول الله مبارک علیه الله او رسیدلا نو ځکه یو باب کې راوړل او دوی مدافع کوي ما چې ټول سره دوکا شوی ده په دوکې بوتلې دي ځکه په یو ځای کې ذکر کړل زه په پسې چا دا حدیث مولانا مبین ابراهيم حدیث وګورئ ابراهيم ابن مصعب قال اخبرنا جابر بن يوسف عن عن الزهري عن عمرو بن ابي سفيان الثقفي عن ابي هريره لو يوم كده مرسل ذكر ابو هريره دي وكنو دا بطلورة مهجرة يخطوبة مهجرة كراغل دي او مسلمان شوه دي بحثه لكرا بهم سرية يوم للا عينا سرية من وجه رسول الله مبارك عينا جاسوسان ما تاسو تبيلو اذا حصل كي قوم غفتيو كمو مسلمانيو او من صحابة لكا او لا صحابة منتروا لكا لكن حضور پاک وتداريو بما والا او سوق کوئی كده بدر نفس او دولتنا مخيليات دي كنا مخيلا أبي ذيك مدعو عاصم بن ثابت تذكر ذلك عاصم بن عمر بن الخطاب لمر فارده فانطلقوا حتى إذا كان بيعون وقال ومكة حديث الجبل ذكروا في قبيله ذيلتا يعني تبنوا لحيان ولي أو عدل أو قال وتوي وقوم نبي وتبعون تابعوا أغبنوا لحيان وذيلتا هم ذي صحابه بقريب تقريبا سروا في كنتن الديو
Fakta tabi bila kada mutaqiwi mung yara welu itta warqa wada jo tane bi am taqdi dala dari kada mulu pana betan pada mantaha asim wa ashabu la jabu mutan bila fatali no kodeta wajah al qawm fa'adu bihim faqalu qawm al hadis dia kana wa hadis siapa sih فقالوا لكم الأرض والنساء وإن نزلتم إلينا ألا نقبل منكم رجلا فقال رسولنا ما أنا فلا أدري في ذمتك من الله أخبرنا أن رسولك فقاتلهم فلهم حتى أو أنهم أخبرنا ماذا مثلا استواء بغمبر تدري ما قيل له وتعالم الغيب لسبعة نفر من نبي وبني خبيب وزيد ورجل آخر فقالوا الأرض والنساء فلقالوا الأرض والنساء فنزلوا عليهم ونبت وقص بن التوحيد لك ترجم مراد نقول غشيت مراد فلما استوى عبد الله بن طارق ويدلي فلما استوكنوا منهم حلوا وقال المسيح مربطوا فقال الرجل الثالث الذي معه هذا أول الغزر بابا أن يصحب القرى وجرد وعالجوه وقده بمكسر صحبتك فلم يفعل فقتلوه وانطلقوا بخبيب وزيد حتى باعوهما بمكة أغيبة خلق الجاويد بدر لا نقبله مروا بدل واليات لكنا لحبل هذه الجابة فاشترى خبيب من حارس النعم من أول مكان خبيب وقتل الحارس يوم البدر ومكث عنده أسيرا حتى إذا قتله واستعار أشهر حروب كثير فيها استعار موسى من بعض بنات الحارس ليستحد بها فأعرفه قالت بعض عن صبي يعني حلق تعاني في وجهها فبعض عن صبي لفتر جيدي حتى تأخذه على أمه فلما رأيته فزعت عرف ذلك وفي يده الموسى فقال تخشي أن أقتله ما قلت لك فلذلك إن شاء الله وكانت تقول ما رأيت أسيرا قد خير من خبير لقد رأيته يأكل من كفر عنبه أو جبت أنقرها وما بمكة يومئذ ثمرة وإنه لقوم عن الحديث وما كان إلا رزق رزقه الله فخرجوا به من الحرب ليقتلوا فقال دعوني أصلي ركعتين ثم صرف إليه فقال لولا أن ترون ما به جذوة أمرنا فريات تاخوات أمرنا رجل منزان لوجدائي كذا نبي والبسيشة شباب لزمت فجاء أول من سنة ركعتين عند البدر ثم قال اللهم احصي ما ثم قال ما إن أبالي حين أقول مسلما حتى إن أبالي حين أقتل مسلما ولو أن لمن بديها الكتاب بديها الكتاب مسلمان على أي شق جانب كان لله مصرعي لما قالوا للفريوة إذن لله لا الأقوال وذلك في ذات الإله محمد في وجه الإله قال أول يبارك بركة فإذا كيف بيودون الأندام زمان مقطع والمسيح جمع ثم قام إليه عقبة بن حارث فقال وبعض قريش عاصم يهود بشيء من جسده يعرفون وكان عاصم قد عاصم فبعث الله عليه مثل ذلة من فوجنا نقادر نشدا أنا بيوشي أمرنا هذا تبيل وإذا تشبيه تبريك وسا نو الله باران وكذا سيلا كان كذا هو وعد جسدنا دردنا قولي معلوم نشو أو ذا خبير قسم يقولوا فريق الأرض كان يعني لو تبصير وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان بن سمع جابر رضي الله عنه يقول الذي قدر خبير وأبو سروعة يا سروعة منقطع ربه بمعاد بما كثير وبه قال حدثنا عبد المعمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد الوزير عن انس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم سمعنا رجلا لحاجة يقال قال له حيا من بني سليمان الله أكبر سيزور ما وسلم ترى في شدويتا وقبيلة بنو سليم كريع لو زكوانو يوفي فقواك كبير معونوي فلقوم والله ما إياكم أردنا ممكن لا إرادة كتاب جملة من يرى لما إياكم ما قدكم أردنا إنما نحن محتاجون في حاجة للنجبرنا سلسوا لخلق الأسط يجدين وتوخاين أو بلاد فقتلوهم وخيرهم قبلين اليوميات فما أنزل الصباح قنوت نازلة أو كتبك فوحوك وما نشئ ولا خيرون ما جواب وقتا ويعني كان وذلك بدء القنوت قنوت نازلة ما كنا نحن قبل ذلك لدينا ما في قنوت نازلة نومي شابتي قال عبد العزيز وسأل الرجل عن القنوت بعد الركوع وعند فرار من القراءة قال لا بل عند فرار من القراءة قبل الركوع بعد أو كفران قراءة يعني قبل الركوع قال بل عند فراغ من القراءة للركوع مغفرين عام قنوت أو دا قنوت الركوع بس دي نسوي ندوار كتاب فرق كم قبل الركوع دي قراءتنا بس عام قنوت بيتر دي أو دا قنوتنا للذي دا بس الركوع دي ورقصي به قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن انس رضي الله عنه قال
Ibn Bamadad mungkin. Allah Rasulullah Mubarak wa Taala berpilih di mana jatuh tinggal ya. Dapat dulu yang saya kah? Maka jauh misalnya dengan asal kita muslim yang berkorban di zaman. Masyari pada Munzir ibn Amr. Munzir ibn Amr Sa'idi masyarqa. Membuat Qurawi di zamannya. Qariat aliman tapi Muhammad sahab sufun. Karena yahtadibuna minna dapat bagaimana syakun dalam baik saya apa dia syakun nabi rasul Umar berbeda berabar wa yusalluna bil-lail tashbih bil-mundunat hatta kanu bibiri ma'una talaba Mu'amir maka harada banu Sulaim wa Mardawi faqataluhum wa qatalu bihim wa sayyidat saqaf khalif wala bi'at pura kisah kan ibal hadis ki pura kisah rawan babalagan Nabi sallallahu alaihi wasallam khabaruhum فكان شهرا يدعو في الصبح في صلاة الصبح فقبلوا العرب رعد الأكوان وسيوب الرجال قال أنس فقرأنا فيهم قرآنا فذيك من قرآن الوسطى الذي بحق القرآن نازل القرآن الروان لا سبي ثم إن ذلك رفع القرآن منسوخ شو أذلك يبلغ عنا قومنا بجلال مقامك شو الله بمن سنسوق صدركم بمجاوب قصة مستعلم بها شيطان بداس هناكي ويخدم من تركنا تنقوط وبيغات ورثة أداري يبلغ عنا قومنا ده القرآن يعرف أن قد لقينا ربنا الله سملاقيه فرجع عنا وأنا أما سوشو فربسيشا وعن قتادة أنس بن مالك رضي الله عنه حدث النبي الله صلى الله عليه وسلم قد أشار في صلاة الصبح ولا يخفى من أحياء العرب على وزكوان وصية بدن أحيانا قال قريب قال حدثنا ابن زريع قال حدثنا سعيد بن قتادة قال حدثنا أنس رضي الله عنه أن أولئك سبعين من الأنصار قتلوا ببئر معونة القرآن كتاب أي كتاب القرآن وكتاب يرسل القرآن فدين اسمه جلوس تلقي كتاب فدين تلقي نحوه حدثني نحوه نبصره نذلك أو يوم تصار واقعا في سنة دولة مشروبة كما تلقى لبل حديث كرانوان دي يمكن أن أخاري كل بلد الدعاء كمرانا